Radio Mega. Le secteur textile tunisien est un pilier d'économie tunisien qui a le moyen de créer énormément d'embauches et supporter l'économie en très peu de temps, qui crée l'embauche, qui crée valeur ajoutée et qui augmente l'économie. Ce qui est plus facile pour l'économie tunisienne afin de créer des embauches pour la jeunesse. Nous comptons énormément sur le partenariat stratégique dans toutes les dimensions, y compris secteur textile avec la Tunisie. L'importance de cette foire a trois dimensions, comme je viens de souligner. Le premier, c'est l'importance du secteur textile dans l'économie tunisienne. Le deuxième, la place comme pôle économique de Sousse. Troisième, c'est la coopération turco-tunisienne dans plusieurs domaines, mais y compris secteur textile. Nous avons 120 entreprises ici à cette foire internationale de textile Sousse. 55 sont des entrepreneurs turcs. Ce sont des producteurs des accessoires, producteurs de fils, producteurs de tissus, producteurs des machines dans le secteur textile pour renforcer la production du textile tunisien. Malheureusement, la Tunisie se trouve en 11e rang comme fournisseur de prêt-à-porter de l'Union européenne, que nous étions le 5e à l'époque. Maintenant, nous avons besoin de créer une forte compatibilité, de baisser les prix et de reprendre la Tunisie à sa place originale, le 5e fournisseur. Nous avons besoin des partenariats. J'insiste beaucoup sur l'entrepreneuriat turco-tunisien, de répondre au premier pas 60 millions de consommateurs en Maghreb, mais sans oublier qu'il y a 1,2 milliard de consommateurs africains qui se nourrissent 85% de l'importation. C'est un très fort potentiel pour la Tunisie. Si nous disons la Tunisie, c'est la porte d'entrée de l'Afrique, il nous faut être sérieux, il nous faut rendre la valeur de ce concept qui mérite la Tunisie. ان شاء الله معناها ليزكسبوزون الموجودين ان شاء الله معناها يلقاو التعاون مع التوانسه، وان شاء الله معناها تتقدم معناها الصناعه نتاعنا في النسيج اكثر ما هي معناها فما شويه فما ازدهار تو معناها بالنسبه لقطاع النسيج، ان شاء الله معناها يتعدى معناها في احسن الظروف، ونرحبوا بالخير الكل، ونرحبوا بسعاده السفير، ونرحبوا بالساده الصحفيين، ونشكركم برشا على تنظيم الصالون هذا، وبارك الله فيكم. نتمنى ان يكون الظاهره هذه تتكرر في ظروف احسن، ولا بد مره اخرى توجه
عبارة الشكر والتقدير إلى جماعة بي جروب اللي هي منظمة، اللي هي ساهمت على تنظيم هذا الصالون كما نقولوا المرة الأولى في تونس إلى مش في أفريقيا وأفريقيا الكل. هذا الشيء معناه يهم. قطاع النسيج كما قال سعادة السفير معناها قطاع هام، قطاع حيوي، معناها يطلب يد عامة معناها متنوعة، ويطلب معناها إمكانيات تلبس بها. ولاحظنا اليوم احنا في الصالون الدولي للنسيج اللي انعقد من 4 إلى 6 أبريل معناها فيه جميع ملتزمات وكل ما له علاقة بالنسيج، قطاع النسيج، خاصة مواد أولية وقطاع غيار وأكسسوار وأقمشة لما لا، معناها كل هذه عندها علاقة بالتطوير، ونتمنى معناها القطاع هذا يزيد ينمو شيء في شيء ويتطور، وإن شاء الله معناها يكون معناها احنا نعتبر روحنا الصالون هذا ناجح حضوركم انتم. نشكركم على الحضور معنا لافتتاح صالون الدولي للنسيج اللي يتنظم لأول مرة في إفريقيا، وهنالك بمشاركة 150 عارض إلى جانب 600 رجل أعمال باش يزورونا في المناسبة هذه، فيهم شكون باش يشري، فيهم شكون يبيع، وفيهم كذلك مستثمرين. هذا هام ويدل على شيء، يدل على أنه قطاع النسيج يحتل مرتبة هامة في الدورة الاقتصادية في تونس، وهو نعتبروه قطاع حيوي معناها في نجم نقول في مزيد في حاجة مزيد عناية به باش القطاع هذا يبقى دائما معناها يحتل مرتبة تشرف تونس، نظرا أنه هو يشغل قرابة 160 شخص، إلى جانب منها جلب العملة الصعبة معناها دورة 6500 مليون دينار، يخلي القطاع هذا كلاسي يحتل المرتبة الثانية في جلب العملة الصعبة. أبرز دول المشاركة تركيا، وبعدها الصين، وبعدها معناها باكستان والهند، هذوم من آسيا، ولكن زاد لاحظنا ثم من البرتغال، وثم فرنسا، وثم إيطاليا، وثم إسبانيا وغيرهم. والحاجة اللي زاد تسرنا كونه 4 دول تاع شمال افريقيا مشاركه، ليبيا كان لاحظتوا سما ليبيا موجوده، الجزائر، المغرب، وتونس بالطبع. هي شركة أمريكانية عندها 7 فروع في العالم، تنظم حوالي 12 معرض مهني مختص في التكستيل في أمريكا وأمريكا الجنوبية، في الصين، في أوروبا، وفي أفريقيا. في أفريقيا بدأت تتنظم في المغرب، وأنا كنت من أول الناس اللي حبيتها تنظم في تونس، خاطر الناس عندهم مهنية قوية ياسر، وعندهم بروفيسيوناليزم على hauteur de l'organisation des fois.
اتصلت بهم وكانت إجابة ما عندهم فوضية، كانوا يحبوا ينظموا في تونس معرض، وعملنا دراسات وخذينا سوسة اللي هي سوسة ولاية سوسة ولاية مستية، معرض سوسة اللي يشاع على الولايات هذوما من ولاية سوسة والمستية والمهدية، وين فما في الساحل، وين فما 70% من الاندستري تكستيل في تونس. المعرض بيان سور موجود من لي 4 و 6 افريل، ان شاء الله يكونوا نسمعوا فينا لجان باش يجيوا ويتفرجوا في المعرض وياخذوا افكار باش ينجموا يعملوا مشاريع في قطاع النسيج اللي هو قطاع حيوي وقطاع هام للتشغيل. احنا ماذا بينا ما نقعدوش في اللواء 72، ماذا بينا ندخلوا للصناعه وندخلوا نعملوا لي مارك نتاعنا، خاطر لي مارك هما اللي مش يقفزوا من بعد بالصناعه نتاعنا وينجموا نصدروا دو نوتر مارك. Radio Mega.